السلام عليكم. وصفة اليوم غادي تكون حلوة الصابلي بالكركاع. المقادير اللي غادي نحتاجو غادي تكون بسيطة. 125 غرام الزبدة، غادي نضيفو عليها 70 غرام سكر glacé، اضافة ل 50 غرام ديال مايزينا، مع 15 ملي ديال الزيت، و 6 غرام ديال ال vanille او خنيشه ديال ال vanille. نخلطو مزيان. هنا غادي نضيفو الدقيق، 230 غرام دقيق، ولكن الدقيق حسب الجودة ديالو. ملي غادي تحسوا بان العجينة تجمعات. هنا غادي نضيف شوية. غادي نقسمها على جوج، نعدل منهم جوج كويرات وغادي نبدا نطلق. من الافضل يطلقوا بين جوج ديال الوراق ديال الزبدة. هنا غادي نبدا نقطع. القطع ديالي دائري مكرش، ولكن تقدروا تستعملوا دائري عادي. هنا غادي ندخلها الفران يكون سخون مسبقا 10 ديال الدقائق. من بعد ما نخرجوا الحلوة ديالنا ندخلوا الفران وندخلوا الكركاع يشم سخونة 3 ديال الدقائق. هنا غادي نزوقها بالشوكولا دايبه على حمام مريم والكركاع ديالنا. الحلوة ديالنا واجدة. نتمنى تلقى الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من اللايك ونشر الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي.